معنا من مصر سيد ضياء المرسي، تفضل. السلام عليكم. عليكم السلام. تحياتي للاخ المناضل، وللاسف الشديد ان امتنا العربيه الوقت اللي جيت فيه انت امتنا ووطننا العربي الكبير والعالم الدول العالم الثالث بعدنا لم نصل الى فكر الدوله. نحن يا سيدي وان كنا تحررنا في القرن الفارط لكن في منتصف القرن الفارط لكننا كل ما حققناه ونجاحات نجحنا فيها ارتدينا عليها، والان لم عدنا الى الفكر الاخضاعي، فكر الاخضاعيه. ليس لدينا دول، الدوله قائمه على مؤسسات، اين مؤسساتنا التي تعمل؟ اين مؤسساتنا الاقليميه؟ اين مشروعنا العربي؟ وهكذا. الاقليم وجدين، شوف لما يكون واحد مثقف بيجاوبك ويقول لك ايه؟ انه اقليم وجدين تفاهم مع قوميه مش عارف ايه. اقليم وجدين اقليم صومالي محتل، ارض عربيه محتله، تحتلها اثيوبيا منذ سنه 60 او ما بعد ال60 في القرن الماضي. يعني اذا هذا اقليم اوجادين دوله جزء تابع للصومال، جزء تابع ارض وطنيه، لكن هؤلاء لا يفهمون معنى الوطن. ما معنى الوطن؟ يسوى كام الوطن؟ بيحبوا يبيعوه، الرمله بكام؟ ارض بكام؟ ده يسوى كام؟ ده هو اللي تفكيرهم، تفكير الاقطاع المرتبط بالراسماليه العالميه والصهيونيه العالميه لتحقيق حلم انشاء ملك الارض كما قالت بروتوكولات حكماء صهيون. للاسف الشديد انه احنا كنا بروتوكولات حكماء صهيون دي بننظر لها على انها وهم، لكن الان اصبحت حقائق على ارض الواقع. اصبحنا نتعرض في وطننا العربي الكبير الى محو الذاكره الوطنيه والقوميه، الى محو تاريخنا الوطني وثقافتنا. اصبح الوطن ده عباره عن كل يعبر عن وجهه نظري سيد ضياء، ولكن هل لديك سؤال مثلا ايضا تضيفه في هذه الحلقه لضيف حلقه اليوم؟ السؤال انا عارف القضيه كلها بتاعت اوجادين وعارف قضيه الصومال كلها، اساله عن ايه احييه الراجل، ولكن الوضع احنا لا يسمع الزمه، كلنا قلوبنا معه ونتعاطف معاه. اشكرك. وخليك حض على وطنك بالنواجذ ودافع عن ارضك. اشكرك جزيل الشكر على المشاركه سيد ضياء المرسي من مصر. معنا من السعوديه فادي غالي، تفضل. مساء الخير. مساء النور. لدي سؤالان مباشران لضيفك الكريم. تفضل. الاول، هل انتم حركات اسلاميه تسعون لاقامه دوله اسلاميه في الاقليم على شاكله طالبان في افغانستان وفي غزه وفي الصومال سابقا المحاكم الاسلاميه قبل تدخل القوات السعوديه؟ هذا السؤال. السؤال الثاني، هل في الاقليم اقليه مسيحيه؟ وما موقفكم من الاقليات الاخرى وخاصه المسيحيه؟ ما نظرتكم للاخر؟ شكرا. أشكرك على المشاركة. أعود بهذه المشاركات سيد حسين. نبدأ من الاتصال الذي اتصل به سيد حسين عبد الواحد أيضا من القاهرة، الذي تساءل عن أن اختلاف القوميات لا يدعو إلى الانفصال، وربما هذا أيضا يأخذنا إلى هناك تحول حدث في البرنامج السياسي إنجاز التعبير للجبهة في عام 77. كنتم تريدون الانضمام إلى الصومال الكبرى، الآن حق تقرير المصير. هل هذا هو فهم للوضع الدولي وتعامل معه، أم فهم لقوتكم، أم كيف تتعاملون؟ أولا أشكر الأخ مدير تحرير نائب تحرير جريدة الأخبار. هو أثار عدة نقاط مهمة، من ضمنها أن المنظمة الوحدة الإفريقية قررت ترك الأمور على ما ترك عليها الاستعمار. لعلمك مهندسها كان حيلة سلاسي، كان حيلة سلاسي الملك الإثيوبي الذي فتح أول مكتب للمنظمة الوحدة الإفريقية في أديس أبابا، ولا زالت رئاستها في أديس أبابا. ونحن نقول أن إثيوبيا هي الدولة الوحيدة التي لم يستعمرها الغربيون في إفريقيا، هي التي كانت شاركت في برلين عندما كانت توزع العالم الثالث كاستعمار. فطرح المنظمة الوحدة الإفريقية ومقرها وبرامجها كانت فترة معينة خاضعة لإثيوبيا، هذا واحد. فأي فكرة يطرحها حيلة السلاسي كانت تخدم لصالحه، وإن كان الأفارقة الآخرون يوافقون. نعم. ثانيا، كأن الأخ أشار أنه بعض الشعوب عند الانفصال لا تستطيع تتحمل مسؤوليتها أو ربما تقود معارك لا تنتهي. أقول يا حبيبي، من المفضل أن نعلم أن هرر وهي عاصمة أوغادين لها 300 سنة كانت عاصمة، تعاقب عليها أكثر من 50 أمير، كان آخرها أمير عبد الله عبد الشكور، ومن ضمن أمرائها أحمد بن إبراهيم الغازي الذي استطاع الاستيلاء على إثيوبيا كلها في القرن السادس عشر الميلادي. إذن كان الحيلة السلاسي يقول في الأمم المتحدة أن الشعوب الصومالية في القرن الإفريقي هي الرعاة لا يستطيعوا يتحملوا مسؤولياتهم، فلهذا رفض حتى عند استقلال جمهورية الصومال. إذن كأن هذا الرأي يعبر عن ثقافة معينة سربتها أو نادت بها إثيوبيا وصدقها العالم.
ثم عندما تحررت الصومال مقدشو وهرقيسة أثبتوا أنهم أفضل من الإثيوبيين بكثير، ونحن من عرق واحد وليس هناك خوف نخاف منه أننا لا نملك قرارنا. بالنسبة لي يعني تكملة لهذه الجزئية بالذات، أقول لسنا أضعف من جنوب السودان يا حبيبي. جنوب السودان الذين الآن يجري استفتاؤهم قريبا وهم مؤهلون للاستيلاء على بلدهم حاليا، كثير منهم عوام حتى لا يؤمنون شيء، فما بالك أناس لهم تاريخ 300 سنة، مسلمون مثقفون وحضارة، نقول أن ربما أنهم عبارة عن قبائل. ولكن البرنامج السياسي يختلف بينكم وبين جنوب السودان. أجي على برنامجنا السياسي. نعم. بالنسبة كأنه أشار الأخ أيضا أنه لماذا لا تبقوا في إثيوبيا وتطلبوا حقكم؟ يا حبيبي في بداية عام 1991 92 93 عندما استولى التكراويون على إثيوبيا طرحوا مشروع اسمه لكل قومية لها حق أن تعيش أو تنفصل. نعم. ولها الحق أن تبقى. وهناك نقطة دستور في الدستور الإثيوبي نقطة اسمها 93. هذه النقطة أو هذه الجزئية تسمح لكل قومية أن تنفصل عن إثيوبيا. نحن دخلنا مع التكراويين وسجلنا حزب سياسي وطلبنا فقط ما هو مكتوب في الدستور، قلنا اجروا استفتاء لبرلمان المحلي عندنا. بعدما رأوا أن شعبنا سيصوت للانفصال سلما وبدون أي قتال قالوا لازم نغزو عليهم، ولهذا أقول هم أول من بدأ المعركة علينا لسنا نحن. إذن من هذا المنبر أستطيع أن أقول نحن مستعدون للمفاوضة التي تترجم عن إرادة شعبنا، والسلاح ما هو إلا لسنا إلا مضطرين. فأنا أقول يا حبيبي كل ما تطرحه في بالنا ونحن مستعدون، لكن ليس هناك جهة تفهم كل ما نريده. طب يعني قبل أن نخوض في التساؤل الآخر نبقى عند البرنامج السياسي لأنها جزئية مهمة. تغير البرنامج السياسي من انضمامكم إلى الصومال الكبرى الآن حق تقرير المصير. يعني بالإيجاز أنا أقول برنامجنا السياسي مرتبط بإرادة شعبنا. الشعب إذا يريد يستقل عن إثيوبيا أو يريد ينضم إلى الصومال أو يريد يعلن دولته المستقلة، نحن نريد استفتاء فقط. خلي إثيوبيا تسأل شعبنا يا شعب الصومال الغرب في أوغادين ماذا تريدون بس. لكن حتى الآن ليس لديكم برنامج محدد لفترة ما بعد الاستقلال أو لمرحلة ما بعد الاستفتاء إذا تم. نحن برنامجنا أو قناعتنا أو برنامجنا السياسي يدعو الاستفتاء لشعبنا، ونريد أن نشوف ماذا يختار شعبنا. انظر مثلا برنامج جون جران في جنوب السودان، ماذا كان يريد أو إيش كانوا يريدوا أصلا بعد معركة طويلة؟ كانوا يريدوا استفتاء الجنوب. نعم. وحصلت. نعم. إذن نحن مقتنعون تماما أن إثيوبيا لا تجمعنا اللغة، لا تجمعنا دين، لا يجمعنا حتى عرف أو تقاليد، لا يجمعنا حتى طريقة الحياة. فبناء عليه نحن مقتنعون أن شعبنا يريد الانفصال، وبعد الانفصال فالشعب حر ما يختار إن شاء الله. سؤال سيد